مرحبا، أنا المعلمة الصغيرة. اليوم سوف نتحدث عن دورة الماء، ولكن قبل هذا يجب أن نتعرف على كلمتان مهمتان. هيا بنا. أولا، التبخر هو تحول السائل إلى غاز، ويمكن أن نراه بشكل واضح في المطبخ إذا راقبنا غليان الماء بسبب الحرارة وتحوله إلى غاز. ثانيا، التكاثف، تحول الغاز إلى سائل، ويمكن للغاز أن يتكاثف على شكل قطرات الندى على أوراق النبات والأسطح الباردة، أو على شكل ضباب أو غيوم. كيف تحدث دورة الماء في الطبيعة؟ عندما تظهر الشمس يسخن الجو ويتبخر الماء من البحار والمحيطات والأنهار. يرتفع البخار في الغلاف الجوي حيث يبرد ويتكاثف على شكل قطرات ماء سائلة، وتتجمع قطرات الماء بشكل غيوم. وعندما تصبح القطرات ثقيلة تسقط على شكل هطول مثل المطر والثلج والبرد، ويتجمع الماء مرة أخرى وتستمر العملية وبطريقة أبسط: تبخر، تكاثف، هطول، وتتجمع وتستمر العملية.